بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هنتكلم عن موضوع بيهمكم كلكم وهو علاج دهون الكبد. لكن الحقيقه قبل ما ابدا في الكلام عن علاج دهون الكبد احب اشكر كل واحد فيكم على تفاعله مع القناه وتفاعله مع الفيديوهات اللي بننزلها. وده اللي نتج عنه ان احنا وصلنا دلوقتي ل 4000 مشترك، منهم 1000 مشترك بس في اخر 20 يوم. الحقيقه القناه دي من غيركم ولا حاجه. انا جالي احد التعليقات من احد الاصدقاء وجعني قوي وضايقني، ما بيقول لي يا دكتور انت مش محتاج ان انت تقول للناس اشتركوا في القناه ولا شاهدوا الفيديوهات، انت المفروض انت دكتور في ما تعملش كده. احب اقول له هرد عليه رد قدامكم كلكم ان احلى فيلم عمره ما هيكون احلى فيلم من غير ما الناس تشوفه وتبدي اعجابها بيه، واحلى اغنيه مش هتبقى احلى اغنيه من غير ما الناس تسمعها، واحلى كتاب مش هيبقى احلى كتاب من غير ما الناس تقراه. اذا في الاخر اهم حاجه هم الناس، والناس عندي هم الاساس، عشان كده دايما براهن عليهم. طيب هنتكلم بقى دلوقتي على علاج دهون الكبد. علاج دهون الكبد انا عندي حاجتين. اول حاجه اسلحه في ايدي استعملها، تاني حاجه بيبقى عندي استراتيجيات خطط للعلاج. ايه الاسلحه بتاعتي اللي انا بستعملها في علاج دهون الكبد؟ اول حاجه الاكل، دايت. وطبعا انا عمري ما هتكلم زي ما الدكتور عمرو الشعراوي اتكلم عن حلقه مهمه قوي، تغذيه مرضى دهون الكبد، واحطها لكم دلوقتي وانتوا بتتفرجوا وتطلع لكم فوق في الفيديوهات المقترحه. هي الراجل قال احلى كلام، والحلقه دي من احلى الحلقات ومن اكثر الحلقات مشاهده في القناه عندي. لكن انا خلاصتي يعني قولي يعني اديكم ملخص كده، تقلل السكريات، تمنع السكريات خالص، تقلل الحاجات النشويات، تقلل المعجنات، الحاجات اللي فيها دقيق زي البيتزات زي الفطاير. الحاجات دي كلها بتتحول في الاخر الى دهون تترسب على الكبد، عكس ما كلنا متخيلين. احنا متخيلين ان دهون الكبد بتيجي من اكل الدهون، لا لا لا، هي بتيجي من اكل السكريات ومن اكل المعجنات، من اكل الحاجات دي اللي هي في الاخر بتتحول الى دهون تتراكم على الكبد. طبعا ده ملخص صغير قوي، ونكتر طبعا من الخضروات والفاكهه، لان طبعا بيبقى فيها مضادات للاكسده بتبقى مفيده قوي في حالات الكبد الدهني. طبعا ده كلمتين صغيرين، لكن طبعا التفاصيل كلها موجوده في حلقه الدكتور عمرو الشعراوي في القناه هنا، انا هحط لكم الرابط بتاعها. تاني حاجه ممارسه الرياضه، دي مهمه جدا، على الاقل من 3 ل 5 مرات في الاسبوع، نص ساعه مشي سريع. بس خد بالك كل حاجه ليها محاذيرها، يعني ما ينفعش واحد وزنه تقيل قوي اقول له اعمل رياضه، ما اللي هيحصل ان ركبه هتوجعه، ظهره هيوجعه. فلازم الاول يبدا يخس عن طريق الاكل، وبعد كده لما يبتدي يوصل لوزن معقول يبدا يمارس رياضه، عشان الرياضه ما تضرش العظم وما تضرش الفقرات بتاعته. ثالث حاجه المحافظه على الوزن، دي مهمه جدا، ان لو مريض سمين لازم انزله، ده لوحده يمثل 80% من العلاج على فكره. وان احنا لو نزلنا الوزن، لو واحد عنده دهون على الكبد بس ونزل الوزن 7%، درجة الدهون اللي على الكبد بتقل. ولو عنده الياف على الكبد مع الدهون ونزل 10% من وزنه، درجة الالياف اللي على الكبد بتقل. فتنزيل الوزن ده انا بعتبره، لو انتوا قلتوا لي اختار حاجة واحدة بس هي اهم حاجة في علاج دهون الكبد، اقول لكم ان احنا ننزل الوزن. ايه تاني؟ علاج الامراض المصاحبة. دايما دهون الكبد دي بتيجي معاها شلة كده، بالذات السكر. لو عندك سكر لازم تظبط السكر، ده هينعكس بالايجاب على دهون الكبد. لو عندك كوليسترول او دهون ثلاثيه عاليه لازم تتظبط وتتعالج، سواء كان بالادويه او بنظام الاكل. ده مهم جدا عشان انا من الحاجات اللي بتساعدني قوي في علاج دهون الكبد. اخر حاجه، وانا عشان كده انا حطيتها في الاخر، دور الادويه. الحقيقه دور الادويه لو نعملها نسب كده، الكلام اللي انا قلته من دلوقتي حوالي 70 80%، ودور الادويه يمثل 20%. والحقيقه دور الادويه ده انا لازم بختاره على حسب حاله المريض اللي قدامي، يعني مفيش دواء يونيفرسال يستعمل في كل الايه، في كل المرضى، لا، كل مريض ليه الدواء بتاعه. طيب تعالوا دلوقتي نخش على الاستراتيجيات. الاستراتيجيه بتعتمد على ايه في العلاج؟ بتعتمد ان انا المريض ده الكبد بتاعته في انهي مرحله. ازاي؟ وانتوا عرفتوا في الحلقه اللي فاتت، وانا بقول لكم اتفرجوا على الحلقه اللي فاتت اللي احنا اتكلمنا فيها عن اعراض وتشخيص الكبد الدهني، انها بتشرح
التفاصيل المراحل اللي بيمر بيها الكبد الدهني، وازاي ايه وسائل التشخيص الحديثه واهمها الفايبروسكان. الكبد الدهني بيمر بمراحل. اول مرحله اللي هي مرحله الدهون بس، دهون بس. تاني مرحله ان الدهون ده تؤدي الى التهابات في الكبد. ثالث مرحله ان الالتهابات دي تؤدي الى الياف في الكبد، يبقى فيه دهون والياف. رابع مرحله ان احنا نوصل لمرحله تليف الكبد. خامس مرحله ان لا قدر الله في بعض الناس بيجي لهم سرطان في الكبد. فمهم قوي المريض لما يجيني اعرف هو في انهي مرحله من المراحل دي عشان اقدر احط استراتيجيه العلاج. يعني بمعنى الاصح، لو واحد جاي لي عنده دهون بسيطه على الكبد اللي هو مثلا اس 1 في الفايبروسكان، والمريض ده ما عندوش تليف، ما عندوش الياف على الكبد خالص، هو اس 1 اف 0، هل المريض ده احب اديله علاج؟ لا، ما اديلوش علاج. انا اقول له انت خس وظبط اكلك، ده لوحده قد يكون كافي جدا، ولعب رياضه كافي جدا ان الاس 1 دي ترجع لاس 0 والكبد ده يرجع طبيعي تمام. نفس الكلام ممكن ينطبق على اس 2 اللي هي درجه متوسطه، ممكن برضو ما نحتاجش فيه ادويه كتير، يبقى اعتمادنا كله على الدايت والتخسيس والرياضه وكده. طيب امتى نحب نتدخل بالادويه؟ تدخل في الادويه لو انت وصلت لمرحله دهون عاليه اس 3، هي المرحله العاليه دي، المرحله اللي لازم ان انا اتدخل بالادويه، مع طبعا التعليمات اللي احنا قلنا عليها بالنسبه للدايت، بالنسبه للرياضه، بالنسبه لتقليل الوزن. انا احب اتدخل بالادويه. وطبعا في هذه الحاله لو ما فيش الياف بنفضل الادويه اللي هي مضاده للاكسده زي فيتامين اي. بس طبعا المريض ما يمشيش عليه على طول، هو بيمشي عليه مثلا 3 شهور ونقيم الوضع ايه، 6 شهور ونقيم. لكن في ناس بتاخده مدى الحياه، لا ده ما ينفعش يتاخد مدى الحياه، لانه بيبقى ليه بعض الاعراض الجانبيه بالذات في الرجاله الكبار في السن، ممكن ليه علاقه بسرطان البروستاتا. طيب من الحاجات برضو المهمه ان فيتامين اي ده مش من الحاجات المحبذه للناس اللي عندهم سكر. انا ممكن اديه في حالات السكر البسيطه، لكن واحد عنده سكر جامد فيتامين اي مش محبذ لانه بيزود المقاومه للانسولين. طيب لو انا بقى عندي دهون وعندي الياف، والالياف دي بنسبه معتبره يعني اكتر من اف 2، هنا لازم اخش على حاجه نوع تاني من الادويه، اللي هي الادويه اللي اللي بتزود الحساسيه بتاعت الانسولين. دي مهمه قوي، دي من الحاجات المهمه قوي اللي هم وجدوا انها ليها علاقه بانها بتقلل الالياف اللي على الكبد. وده طبعا بالاضافه للحاجات الاساسيه انا كل مره هقولها، الدايت، التمارين، المحافظه على الوزن، علاج الامراض المصاحبه، ده ما فيهوش فيه فصال. طب افرضوا بقى انا وصلت ان انا عندي دهون وتليف في الكبد، هنا بقى لازم ابقى اكتر سرعه وابقى اكتر قوه، احاول ان انا لازم المريض ده ينزل وزنه يتظبط كويس قوي، ما فيش فيها فصال، لان انا هبقى عايز انزل الدهون وانزل الالياف، واستعمل الادويه اللي هي بتزود تحسن حساسيه الانسولين. وممكن استعمل كمان الادويه بتاعت المضاد للاكسده زي فيتامين اي لو ما عنديش ليه اي كونترا انديكيشن، يعني اي موانع. ايه تاني؟ لما وصلت لمرحله التليف لازم احط عيني ان الراجل ده ممكن يكون جاله دوالي في المريء، فاحب اعمل له منظار اطمن لو في دوالي او حاجه، لو دوالي كبيره اربطها. تالت حاجه الراجل ده لازم يتحط على السكريننج، الفحص بتاع اورام الكبد، تعمل له موجات صوتيه ودلالات اورام كل 3 شهور عشان اطمن ان الراجل ده ما جالوش اورام كبد، ولو لا قدر الله حصل كده اقدر اعالجها وهي لسه صغيره. يبقى دي الاستراتيجيات اللي احنا اتكلمنا عليها في علاج مريض دهون الكبد. عشان كده مريض دهون الكبد مش كل واحد، يعني ساعات يجي لي على الصفحه كده يا دكتور اكتب لنا دواء لدهون الكبد، مفيش حاجه كده. ده كل مريض زي ما انتم شايفين ليه طريقه علاج مختلفه عن اخوه، حسب عندي دهون ولا لا، عندي دهون والتهابات على الكبد ولا لا، عندي دهون وتليف الياف على الكبد ولا لا، هل انا وصلت مرحله تليف، هل انا وصلت مرحله لا قدر الله اورام. كل مرحله من المراحل ده بيبقى ليها العلاج اللي بيناسبها. من النقط المهمه برضو اللي بتتسال، هل مريض دهون الكبد لو وصل لمرحله التليف هل كده خلاص الكبد بتاعه تليف مفيش امل ان هو يرجع تاني؟ لا، اقول له لا، طبعا في امل. لو المريض ده سمع الكلام، ظبط اكله، نزل في الوزن، لو عنده سكر يظبطه، لو عنده لخبطه في دهون الدم يظبطها، لو اخذ الادويه اللي احنا بنديها، طبعا المريض ده ممكن يرجع الكبد بتاعه في حاله ممتازه. اف 4 اللي هي التليف دي ترجع لاف 3 وترجع لاف 2، وانا عندي مريض كان اف 4 ودلوقتي ما شاء الله وصل لاف 1 واف 0 كمان.
ليه؟ لانه سمع الكلام. فقرار التليف في دهون الكبد ده مش قرار نهائي، لا ده ممكن ان احنا العوده الرجوع عنه لو المريض التزم بالكلام اللي احنا بنقول عليه. اتمنى يا جماعه تكونوا استفدتم بالفيديو ده، واشوفكم في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.